السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. نحبكم جميعا، بحالكم، بحال بلال، بحال رضا، بحال انس، بحال oui. يا ربي يصلح القلوب. والله العظيم حنا في الجمهور، شوف شوف، غنقول لكم بصراحه، واش بغيتوا البطولة والكاس؟ راه المشكل فين كاين؟ المشكل فينا حنا، ماشي في الاداره. ما نبقاو تكذبوا، فهمتي؟ شحال من واحد يقول لك يمكن نمرق معاهم. شوف، اعطيني جمهورا كبيرا اعطيك فريقا كبيرا. شوف، ماشي جمهور كبير هي بقى 90 دقيقه. شوف، ماشي هي 90 دقيقه. شوف، التشجيع ماشي هو 90 دقيقه. انت 90 دقيقة كتجي نهار الاحد، راه كاين وحدين 5 ايام هما كيباتوا كيصاوبوا في التيفوات. كتكون معاهم، ها oui. فاش كيمشي يديروا وقفات كتكون معاهم. الله يهديك. انت جمهور، حنا لا نشك انك محب، ولكن لا مجال مقارنة بينكم وبين هذوك اللي كيسهروا سيمانه وكيتقاتلوا، فهمتي؟ اهم حاجة راه الله ينعل والدين الكره، الله ينعل والدين الكره الا كانت غتبكي امي، الله ينعل والدين الكره الا كانت غتبكي امي. اهم حاجة جينا سالمين. شوف، والله العظيم باغي نربح، انا اليوم باغي نربحوا. ينعل والدين 3 points الا كنا غنرجعوا وغيخصنا واحد. عرفتي علاش؟ حيت البطولة الا ما جاتش هذا العام تجي العام الجاي، ولا ما جاتش هذا العام الجاي تجي على 20 عام، والكاس الا ما جاش يجي على 20 عام. ولكن الا مشى فينا واحد ما بقاش غيرجع، والمخير فيكم اش غيكتب ليه؟ الا تشد بحال يوسف، يوسف اليوم القرية دا الحرية ستبقى دائما في قلوبنا، لن ننساك ابدا. وتبعنا ما سمحنا ليه، واللي جا اكبر والدي ما سمحنا ليه. شوف، ها لا اخر مرة لا انت عيط عليهم الله. انت ولكن شوف شوف، راه ما كاين ما احسن من والديك. راه امك ها كتقول لك الله يعطيك شي مصيبة ولا شي واحد حداها قال امين تقشو. شوف شوف، انا 59 عام، ياك؟ الوالد الله مات في رمضان اللي فات، ياك؟ الله يرحمه. ياك؟ انا جد وامي فيها الزهايمر وما كتشوفش. الله يشافيك. الزهايمر وما كتشوفش والشلل. ولا كنقول لها واش déplaça ولا لا، الا قالت لي لا ما كنديبلاصاش. كيقول لي شي واحد تبقى واش غادي، كنقول ليه لا ما غاديش. علاش؟ امي ما بغاتش. علاه كتخاف من امك كتقطوقه؟ لا ماشي كنخاف منها، انا الشماته ديال امي، ويشرفني ان اكون شماته ديال امي. ها ذاك العام عقلته طنطا، في تطوان مشينا فاش خسرنا 2-1. 2-1. 2-1. 90. خرجنا لقينا واحد المراة مسكينه واقفة كتسنى ولدها جا لتطوان. الله ينعل والدين الكره، الله ينعل والدين الرياضة بصفة عامة الا كنت غنجي. دابا انت و surtout ديال باباكم، كاين اللي كيديبلاصا وما كيدي معاه التليفون، ما كيدي معاه. بالله عليك اش غتقول قدام الله؟ دابا هاد الام يشاء ربك، يشاء ربك، هل جا الاجل نهار الحد مات، غتبقى عليك في التاريخ. شكون اللي قتلها؟ ولدها مشى ديبلاصا للزمامره مع الحسنيه وتفقسات وماتت. غتبقى عليك طول حياتك في الدنيا زيد والاخره. شوف، امك ثم امك، راه ما كاينش اللي غينفعك. شوف، راه ما كاينش اللي غينفعك. شوف الحباسات في العالم كامل، في العالم كامل شكون اللي كيكون حدا الباب؟ العيالات، العيالات. الدراسه، الله يرحم والدين. شوف.